السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم متابعيني الحلوين؟ النهارده الفيديو عن شكر بجد ليكم. بشكركم جدا فعلا بقى من كل قلبي. بشكركم جدا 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 على ال100 مشترك. انا ما كنتش يعني بصوا، انا اصلا امبارح يعني كنت لسه بفكر ان انا عاوزه اوصل خلال اسبوعين او اسبوع لل100 مشترك. انتوا توصلوا لل100 مشترك، وكمان يعني ايه، ما قلتش في الفيديو اي حاجه، لا، وانتوا وصلتوني النهارده ل 100 مشترك. متخيلتش ان انا ممكن في يوم، مش اسبوعين او اسبوع، اوصل 100 مشترك. بجد I love you I love you I love you I love you. وطبعا بالمناسبه الجميله دي انا هعمل بث مباشر في قناتي بعد خلال نص ساعه بالظبط. ماشي، انا واختي هنكون فين على قناتي، فانا حبيت اقول لكم عشان انتوا تدخلوا البث ده وتقولوا لنا بقى الاسئله وكل حاجه. ومش هنبدا البث غير لما الكل يجي، واللي هيحب ان هو يعني يدخل في البث ده يقول لي في التعليقات. وبجد بحبكم جدا جدا جدا. I love you I love you I love you. آه وبرضه هفتح طلبات الانترو، بس طلبات الانترو دي بقى هفتحها يعني كمان شوية في فيديو لوحده، مش في الفيديو دون. بس انا عامة هفتح طلبات قصدي انترو. تمام. وبجد I love you. تجهزوا بقى في خلال نص ساعة دي علشان لما اجي افتح البث. وبجد I love you I love you I love you. بجد بحبكم جدا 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 جدا. وبس. جنى.